قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. وهناك حديث آخر النبي عليه الصلاة والسلام قال: من ترك صلاة واحدة برئت منه ذمة الله. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، لا تكن مثل فلان كان يقيم الليل فترك قيام الليل. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. وقال نبينا صلى الله عليه وسلم: من ردته الطير عن حاجته فقد أشرك. الحديث حسن صحيح عند الإمام الألباني في الجامع. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حفظ 10 آيات من أول سورة الكهف عصم من فتنة الدجال. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. فتنة الدجال يعني فتنة المسيح الدجال، ده المقصود يعني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال إذا خرج من بيته: بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، يقال له كفيت ووقيت وتنحى عنه الشيطان. الحديث صحيح عند الإمام الألباني في الجامع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تكره البنات فإنهن المؤنسات الغاليات. الحديث في السلسلة الصحيحة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن أحدكم لن يموت حتى يستكمل رزقه فلا تستبطئوا الرزق، واتقوا الله أيها الناس وأجملوا في الطلب، خذوا ما حل ودعوا ما حرم. الحديث صحيح في السلسلة الصحيحة.